اهلا بكم. قناة عيون الشعب، قناة السوشيال ميديا. كل المشتركين معايا في قناة عيون الشعب لازم يكونوا على علم ودراية بما يقال او مؤشرات ببحث جوجل. مؤشرات البحث رايحة فين؟ شيرين رضا فنانة ما حدش يقدر ينكر ان هي فنانة جميلة. شيرين رضا اشتغلت مع احمد زكي في فيلم اللول لو احنا فاكرينه، وكان دي اول باكورة اعمالها، وكان يمكن اول فنانة نشاهدها بمايوه غير عادي كان في فيلم حسن اللول بتاع احمد زكي، وخطبت الابصار واصبحت نجمة منذ ذلك الدور في فيلم احمد زكي. بعد كده ازدادت الشهرة اكتر لما اتجوزت الفنان الجميل عمرو دياب، واصبحت زوجة اشهر فنان في الوطن العربي. حتى عندما اتطلقت منه كانت برضه بكارثه وفضيحه، ليه تتطلق من فنان كبير؟ ونهاريها الاشاعات كانت ماليه البلد، مش بالنسبه لشيرين رضا، بالنسبه لعمرو دياب، انها دخلت وشافت وما اعرفش ايه وطلبت الطلاق. ماشي. بعد كده تم اتهامها في قضايا اداب وخلافه، لكن الست بامانه ما حدش يقدر يمسك عليها غلطه. شيرين رضا فنانه جميله وكل شيء، لكن احيانا بتخرج منها بعض التعبيرات او بعض الجمل او بعض التويتات اللي بتسيء لبلدها اللي هي مصر. كل دول العالم بينزل فيها مطر، كل دول العالم، شفنا اسبانيا وشفنا فرنسا وشفنا في دول كتير بتغرق زي ما احنا غرقنا. ايه المشكله ان مصر غرقت في شبر ميه؟ ماشي، مفيش مشكله. لكن لما تطلع فنانه كبيره زي كده وتعلق في السوشيال ميديا وتقول دي فضيحه، واللي حصل في مطار في صاله 2 في مطار القاهره، والفضيحه والسياح نازلين برجليهم وماشيين في الميه والميه واصله لركبيهم، ماشي. دي حاجات على فكره احنا لما تدخلوا على السوشيال ميديا وتكتبوا عن الامطار وتشوفوا في بعض الدول الاوروبيه بيحصل فيها اكتر من مصر 100 مره. ليه احنا بنحب جلد النفس؟ ليه دايما بنحب نفضح بعضينا؟ يعني ليه دايما ما بنصبرش على بعض؟ يعني هي بتقول لك احنا بقى كفايه كده، البنيه الاساسيه لازم تكون موجوده، احنا استحملنا كتير ولازم يكون في عقاب، واللي حصل في مصر ده فضيحه. يا ست فضيحه ايه؟ الطبيعه لما بتغضب بتشيل الاخضر واليابس، ده غضب طبيعه. دي مطره نزلت في 5 دقايق. يا ست انت ما شفتوش هدى رفاعي؟ هدى الرفاعي الشاب الجميل ده والراجل الجميل اللي السوشيال ميديا اصبح اشهر واحد على الفيس. ست راكبه العربيه وفي حاله خضه الميه واصله لغايه الباب والست بتعمل كده، وفي واحد رايق سايق موتوسيكل ووراه صاحبه بيشرب سيجاره وبيضحك ولا فرق معاه، لان ده شيء عادي. يعني هدى الرفاعي ده لما الناس كلمته واصبح مشهور جدا قال لك انا مش عارف مين اللي صورني، انا لقيت الميه طالعه لغايه رجلي وانا راكب الموتوسيكل فاتنرفزت فقلت اولع سيجاره وابتسم واضحك ان انا عامل زي العيال الصغير ببلبط في الميه وانا سايق الموتوسيكل. يعني في حاجات الانسان ملوش دخل فيها. صحيح المفترض ان يكون في بلعات في الارض ولازم لكن لازم نبقى عارفين امكانياتنا فين. البنيه الاساسيه زي ما قال رئيس الوزراء محتاجه 300 مليار جنيه علشان نعمل المصاريف، التصريف للميه والحاجات دي كلها وشبكه كامله وصرف صحي، شغلانه كبيره. احنا امكانياتنا ما تساعدش، لكن هي الفكره في حاجه، في شغل بيحصل في البلد ولا ما بيحصلش؟ في عمل بيحصل في البلد ولا ما بيحصلش؟ يبقى شيرين رضا لما تطلع وتقول لك فضيحه ومش فضيحه، ليه فضيحه ليه؟ طب تعالي بقى ادخلي على السوشيال ميديا، تعالي اوريكي، وفي فيديوهات كتير قوي في دول من اشهر الدول الاوروبيه الميه وصلت فيها الناس بيعوموا في الشوارع، ما طلعش فنان ولا فنانه وقالت اللي بيحصل في فرنسا دي فضيحه، واللي بيحصل في السويد دي فضيحه، واللي بيحصل هنا فضيحه. بالعكس كلهم بيحاولوا ان هم يبينوا ان دولتهم عادي، مش ده طبيعه وحصلت فيها سيول وحصلت فيها مخرات وحصلت فيها امطار، عادي جدا يا شيرين يا رضا، عادي جدا. ليه انت طالعه واشمعنى انت اللي انفرضتي؟ يعني انت قلبك على البلد، انت ما بتعنيش من حاجه يا جماعه زي عامه الشعب. الشخص اللي كان بيدخن سيجاره وهو عايم في الميه هو ده اللي شرب طين البلد، لكن اللي زيك انت قاعد فين؟ في التجمع؟ قاعد في منطقه 5 نجوم؟ قاعده فين؟ الشيخ زايد؟ المناطق دي يا هانم مناطق الرقيه، انت مش بتعاني من حاجه، لكن المفروض انت تكوني واجهه. يعني بدل ما تقولي صاله المطار واللي حصل فيها فضيحه عشان السياح، وان السياح كانوا ماشيين والميه واصله لغايه رجليهم لغايه ركبيهم، ماشي يا سيدي، والله بتحصل في دولهم برضه، هم نفس السياح حتى والصور وهم ماشيين كان شيء عادي بالنسبه لهم، الشنط بتاعتهم صحيح في الميه وهم في الميه، لكن ما شفناش واحد على وشه امتعاض، لان دي حياتهم هناك في اوروبا، المطر والميه والحاجات دي عادي. صحيح منظر ما يسعدناش ان احنا نشوفه، لكن الناس استقبلوه عادي. ليه انت بقى بتطلعي وتقولي دي فضيحه والوحدات المحليه ووزاره الحكم المحلي ولازم يكون فيه بنيه اساسيه وكفايه بقى كده، احنا تعبنا احنا زهقنا، امتى بقى قمنا في ثورتين ومفيش فايده؟ ايه
واحنا كنا قايمين بثورات عشان الصرف الصحي وتصريف مياه الامطار؟ الرئيس قال لي احنا بنعاني من مشاكل اقتصاديه، وفعلا بنعاني منها، لكن شغالين بخطه مدروسه، خطوه وخطوه هنوصل. لكن المفروض الفنانين يساعدونا يساندونا، مش يكونوا معقول هد ويحبطوا معنويات الشعب ويقول لك دي فضيحه. لا دي مش فضيحه، عادي جدا بتحصل، عادي جدا. صحيح في ناس اتكهربت وفي ناس ماتت، لكن احنا مش مجتمع ملائكه. في يعني انت فاكر ان رئيس الوزراء ولا الوزير بتاع الكهرباء هيطلع يشوف الموظف اللي اهمل في سلك عريان ولا سلك نزل في الميه نتيجه الامراض، كهرب بنت او موت شاب او موت عيل؟ دي اخطاء فرديه وبتحصل في كل دول العالم على فكره. فيعني العمليه الموظف اللي مخطئ هيتحاسب في قانون، وتم القبض فعلا على المسؤول الشبكه وبيتم التحقيق معاهم. لكن احنا عشان نيجي نقول فضيحه ونسيء لبلدنا، لا. فنانه كبيره المفروض انت بابتسامتك الحلوه وشياكتك، انت على فكره انسانه ما فيش اتنين يختلفوا ان انت واجهه. المفروض تقول يا جماعه نصبر على مصر، مصر بتخطو اولى خطواتها نحو التقدم والرقي، وان في بنيه اساسيه بتتعمل وفي طرق بتتشيد وفي حاجات، ولو في بعض السلبيات نتحملها شويه، مش تطلعي في السوشيال ميديا وتقولي فضيحه. فضيحه ايه يا هانم؟ لازم نصبر على البلد شويه، والبلد هتقف والبلد هتقوم على رجليها، بس ما ينفعش ده بمباركه مين؟ مباركتكم انتوا الواجهه. الفتنه اللي زيك، واحد فنان كبير زي احمد السقا، واحد فنان كبير زي دول يكونوا هم دول اللي يطلعوا يقولوا للعالم كله مصر لسه بخير، مش شويه مطره اللي تخلي الفنانين يطلعوا يقولوا دي فضيحه. لان انت لما تقولي كده شيء طبيعي هنلقى ناس كتير قوي يركبوا الموجه ويقعد يسوقوا لمصر ويقول لك البلد في 5 دقايق البلد خربت في 5 زي بالظبط الاخوان، ولما استغلوا ان في طريق كان لسه مبني جديد والامطار والسيول هبط. ماشي، ايه المشكله؟ طريق المطره خليته هبط، اللي خلى خط بارليف شويه ميه اللي احنا عملناهم هدوا السد، او خط بارليف بالكامل انهار. فما بالك بطريق عادي جدا هيتشيد ويتعمل غيره، او هيترمم ويترجع زي ما كان. لكن ليه بنحمل ان ده نتيجه انه مش؟ لا بالعكس، ما حدش بيقدر يقف قدام الطبيعه، ما حدش يقدر يقف قدام الطبيعه. الطبيعه لما بتغضب يا لسه 5 دقايق خلت البلد غرقت ميه. صحيح المفروض يكون في شبكه والمفروض يكون في تصريف، ماشي، بس احنا امكانياتنا ايه؟ لكن احنا بنعمل ولا ما بنعملش؟ بنعمل، بس على قد ايه؟ على قد امكانياتنا. يبقى دي مش فضيحه، دي مش فضيحه، ده اجراء. امطار نزلت حصل فيها تجمع مياه، حصل فيها ان الناس مش عارفه تروح شغلها، ماشي مفيش مشكله. بس المفروض ان احنا نطلع نقول يا جماعه احنا عارفين مشاكلنا وعارفين اللي احنا بنعاني منه، لكن في خطط محطوطه. زي محافظ القاهره كان قبلها باسبوع عامل خطه كامله لمواجهه الامطار والسيول. في شغل بيحصل. فحرام يا جماعه ان تطلع فنانه جميله زي شيرين رضا وتقول لك دي فضيحه. لا دي مش فضيحه، دي بتحصل في اي دوله، في اي دوله بتحصل على فكره. وهننزل فيديوهات تشوفوها، امطار وسيول في بلدان اوروبيه مخليه الميه فوق الرجلين عند الركبه والناس بتعوم، وشفنا كتير قوي على فكره. يبقى ايه الحكمه؟ طيب طبعا دي كان بالسوشيال ميديا فعلا خدت شيرين رضا ودخلت في الترندات، والناس كلها بيتكلموا شيرين رضا بتقول فضيحه اللي بيحصل في مصر. طبعا مش هنقدر نقول على شيرين رضا ان هي اخوان، لكن هي الفكره كلها ان هي زي شيرين رضا، زي شيرين عبد الوهاب، في ناس بيطلع منها كلام كده بيعمل رد فعل عنيف جدا عليهم هم مش قاصدينه. هي شيرين رضا ممكن تكون قصدها ان هي عايزه تخلي مصر احسن دوله، بس للاسف الكلمه اللي قالتها فضيحه، ولازم يكون في مسؤوليه، ولازم يكون اللي عايزين بنيه اساسيه، ومش هينفع الكلام ده، وحرام اللي بيحصل. لا الكلام يتفهم على انها بتهاجم بشكل يعني في نوع، وخاصه انها فنانه، في نوع من التجني على المسؤولين. المفروض يكون في عكس كده خالص من شيرين رضا، وان عشان فنانه محبوبه لقت ان الناس كلها مشت على كلامها وابتدت تتكلم في نفس الموضوع. المفروض يا جماعه، وانا هننزل فيديوهات نبين دول اوروبا كلها اللي في شويه مطر غرقت الشوارع والناس ماشيه والعربيات الميه جايه لغايه بيبانها من فوق، ومحدش فنان كبير طلع وقال اللي بيحصل في فرنسا واللي بيحصل في السويد واللي بيحصل في اسبانيا دي فضيحه. ده اجراء عادي جدا، شويه ميه وخلاص. والدوله رغم كده على قد امكانياتها اشتغلت، والشوارع ابتدت ترجع، والطلبه ابتدت تروح المدارس، والامور هي مش فضيحه. لكن نقول عايزين احسن من كده. بس احنا اللي تقول فضيحه دي واحده تكون انسانه عاديه، مش واحده الناس هيتلفوا حواليها ويبتدوا ياخدوا كلامها ويشيروه زي الفنانه الجميله شيرين رضا. مش كده ولا ايه؟ اشكركم.